أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين، وإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. इस आयत का तर्जुमा ये है कि उन लोगों की मिसाल जो अपने अम्वाल अल्लाह की रज़ा चाहते हुए और अपने नफूस में से बाज़ को सुबात देने के लिए खर्च करते हैं, ऐसे बाग की في هذه الآية بين الله حالة المؤمنين الذين ينفقون في سبيله ابتغاء مرضاته. إنهم ينفقون في سبيل الله لأن الله أمر بذلك، ولكي ينالوا رضا الله تعالى نتيجة إنفاقهم في سبيله، ولكي يقووا قومهم ومهمتهم. في هذا الزمن قد وكلت إلى سيدنا المسيح الموعود عليه السلام مهمة تعليم الإسلام وتبليغ الرسالة، وهي فريضة أتباعه أيضا أن يكملوا مهمة المسيح الموعود عليه السلام ويضحوا في سبيلها بنفوسهم وأموالهم ووقتهم. كان الأنبياء في كل زمن وفي كل قوم يدعون أتباعهم إلى التضحية المالية. كذلك قال المسيح الموعود عليه السلام أيضا: عليكم أن تنفقوا بعض مالكم لخدمة الدين وفي سبيله حتى يظهر صدق إيمانكم. لا شك أن المؤمنين يقدمون تضحيات مالية لخدمة الدين، ولا يمنون بذلك على أحد، بل يبتغون بذلك أن يرضى الله عنهم وأن تتثبت به أنفسهم ويزدادوا إيمانا وإيقانا ويترقى قومهم. وأن نقوي بأموالنا ضعفاءنا قدر الإمكان، وأن نحقق الهدف الذي من أجله بايعنا إمام هذا الزمن، الخادم الصادق للرسول صلى الله عليه وسلم.
सुबात अता हो। हम अपने ईमान और इकान में मजबूत हों, हमारी कौम तरक्की करने वाली हो। हम जिस हद तक मुमकिन है अपने माल से भी إن تفكير مثل هؤلاء الناس يفوق المصلحة الشخصية، وإن نفسهم توجههم إلى نيل رضا الله بواسطة تضحياتهم، ثم يحرزون المستوى العالي للتضحيات أو يسعون لذلك، والله تعالى أيضا يقبل تضحياتهم ويكرمهم بأفضاله. बाला होकर सोचते हैं। उनका नफ्स उन्हें कुर्बानियाँ करके अल्लाह ताला की मर्जी हासिल करने की तरफ तवज्जो दिलाता है और फिर वो कुर्बानियों के आला मयार हासिल करते हैं। إن الله تعالى يعلم حالة قلوبنا ونياتنا، لذا فهو لا ينظر إلى حجم التضحية كبيرة كانت أم صغيرة، بل هو يجزي بحسب الإخلاص والنية. لذا قال في هذه الآية: إن مثل الذين ينفقون في سبيله على نوعين، الأول مثل الوابل وهو المطر الغزير، والثاني الطل وهو المطر الخفيف الذي يشبه الندى. इसलिए इस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला की खातिर खर्च करने वालों की मिसाल दो तरह की, एक वाबिल की यानी मोटे कतरों वाली तेज बारिश की, और दूसरे إذا كان ثمة شخص ذو سعة فيمكن أن ينفق كثيرا للدين، ولكن الفقير يمكن أن يترجى ويفكر أن الغني يتقدم بتضحيته المالية وينال رضا الله تعالى وقربه بأداء المبالغ الكبيرة، أو يسعى لذلك وسينال. ولكنني لا أملك إلا قليلا من المال، فكيف أستطيع أن أساويه؟ فقال الله تعالى: إذا كانت الأرض خصبة فيمكن أن تستفيد بالطل أيضا، كذلك تضحية الفقير القليلة مثل الطل سوف تثمر، لأن الله يعطي جزاء التضحيات، وهو الذي يخلق ثمار كل عمل، وهو يعلم ظروفكم ونياتكم. لذا سوف يجعل تضحياتكم الصغيرة تعطي أكلها ضعفين بل أكثر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مناسبة: اليوم سبق درهم 100,000 درهم. قالوا: وكيف؟ قال: كان لرجل درهمان تصدق بأحدهما، وانطلق رجل إلى عرض ماله فأخذ منه 100,000 درهم فتصدق بها، لأن 100,000 درهم كانت قليلة مقابل ما كان يملكه من الثروة. فالله تعالى يجزي بحسب النية تلك الأعمال التي يقوم بها المرء في أي ظرف، وبذلك قد طمأن الله تعالى الفقير أيضا ألا يظن أن تضحيته القليلة بلا قيمة، بل هي تقوي من الإيمان كما تتسبب في تقوية الجماعة. لذا فالتضحيات التي قدمت بإخلاص ولوجه الله هي التي تجذب أفضال الله تعالى. وإن الله تعالى بصير بجميع أعمالنا، لذا يجب أن نضع أمامنا دوما
أن كل ما نعمل إنما يكون لمرضاة الله، وإذا كان هذا تفكير الإنسان نال أفضال الله تعالى حقيقة. كان معظم أتباع المسيح الموعود عليه السلام فقراء في زمنه، ولكنهم كانوا متقدمين في التضحية المالية، لدرجة قال المسيح الموعود عليه السلام تقريضا لهم في مناسبة: أرى أن المئات من جماعتي بالكاد يجدون اللباس وبالصعوبة يتيسر له الرداء أو السروال، وليس لهم أي عقار، لكنني أتعجب من إخلاصهم المتناهي وتعظيمهم وحبهم ووفائهم الذي يصدر منهم بين حين وآخر، أو الذي تتجلى آثاره على وجوههم. هم أقوياء الإيمان واليقين ومخلصون في الصدق والثبات، وأوفياء لدرجة لو اطلع عبدة المال والثروة والمولعون بملذات مادية اللذة التي يتمتعون بها لاستعدوا للتضحية بكل ما يملكون لنيل تلك اللذة. ثم قال عليه السلام في موضع آخر: نرى أن هذه الجماعة قد أحرزت تقدما ملحوظا في الإخلاص والحب، وفي بعض الأحيان حين نرى إخلاص الجماعة وحبها وحماسها الإيماني أستغرب أنا بنفسي وحتى الأعداء يتعجبون. فهذا الرقي في الإخلاص والوفاء وهذا المستوى غير العادي للحماس الإيماني قد نراه اليوم أيضا في أفراد جماعة المسيح الموعود عليه السلام. نرى هذا الإخلاص والوفاء حتى في المبايعين الجدد الذين لم يمضي على بيعتهم فترة طويلة، مما يستغرب أنهم كيف نالوا هذا الرقي الإيماني في هذه الفترة القصيرة، ولكن حبهم للخادم الصادق للرسول صلى الله عليه وسلم وإخلاصهم للخلافة ووفاءهم قد بلغ مستوى يستغرب منه الأعداء أيضا، كما قال المسيح الموعود عليه السلام: فما الذي أحدث فيهم هذا التغير؟ إنه لفضل الله الكبير الذي نزل عليهم بسبب فطرتهم الصالحة وسعادتهم. ويشهد قولهم وفعلهم على فطرتهم السعيدة والصالحة وعلى أدائهم حق البيعة وعلى علاقة الحب والوفاء التي يظهرونها للخلافة. اليوم حين انغمس العالم في المادية يسعى هؤلاء ليتقدم بعضهم على البعض بالتضحيات المالية لكي ينالوا رضا الله تعالى، لأنهم أدركوا أن أحد سبل نيل رضا الله تعالى هو الإنفاق في سبيله. فمن ذا الذي يستطيع القول عن الجماعة التي نشأت على يد المسيح الموعود عليه السلام بحسب الوعود الإلهية بأنها تضعف؟ إنها قامت للازدهار والتقدم، ولا يستطيع أي هجوم من قبل الأعداء أن يضرها بشيء قط، فإنها تتقدم وتثمر بفضل الله تعالى. ما دمنا في صدد التضحيات المالية، فأقدم بعض الواقعات التي تدل على كيفية إبداء الناس إيمانهم ويقينهم بواسطة تضحياتهم المالية، وكيف أن الله تعالى أيضا يثبت إيمانهم.
في أفريقيا هناك دولة سيراليون، وفي منطقة نائية بها يقيم شخص يقول عنه الداعية المحلي في تلك المنطقة: ذهبت للزيارة هناك، وكان آخر الشهر، ووجهت الجماعة إلى صندوق الوقف الجديد، وكان الناس مجتمعون في المسجد حين تم توجيههم، فأعطاه إمامهم السيد عثمان ما جمعه من التبرع، وقال: إننا لم نستطع الإيفاء بما وعدنا من التبرع، ولكننا نتمنى بصدق القلب تحقيقه، ولكن لا توجد هناك وسيلة لذلك، ونرجو منك أن تؤمنا في الدعاء من أجل ذلك. قال الداعية المحلي: فدعوت، وقال الجميع جهرا: آمين. ثم عدت إلى دار التبشير على الدراجة النارية. قال: ما إن وصلت الدار جاءني هاتف من ذلك الإمام يقول إنني قادم إلى دار التبشير للقائكم، فاستغربت أنني أتيت من عندهم الآن وهو قد اتصل بي. وحين جاءني ذلك الإمام المحلي قال لي: لقد حدث ببركة الدعاء الذي قمنا به أن قريبا لي جاء بعده بقليل وأخرج من جيبه 100,000 ليون ووضعها على يدي، وطلب مني أيضا الدعاء لأمر ما. فبدأت أرفع هتافات التكبير فورا بصوت عالي، فاستغرب الرجل كثيرا وقال في نفسه: ما الذي أصابني؟ فقلت له أن مبلغا بسيطا كان ناقصا في وعود الوقف الجديد، ومن أجله دعونا الله، وفور انتهائنا من الدعاء بعثك الله إلي بهذا المبلغ. فقدم الإمام شيخ عثمان مبلغ 100,000 ليون كله فورا في صندوق الوقف الجديد، وكان المبلغ بالنسبة لهم كبيرا جدا، وإن كان بسيطا عندنا، أي إذا حولناه إلى الأسترليني يكون 6.5 جنيهات فقط. فتضحيته هذه جسيمة وتجذب أفضل الله، فمن إخلاصه أن المبلغ الذي وصله لم يبقه لنفسه مع احتياجه له، بل أودعه فورا صندوق الوقف الجديد. فعلى هذه الأمثلة يصدق القول: سبق درهم 100,000 درهم. من المؤكد أن الله نظر إليه بحب، والجدير بالملاحظة أن معايير التضحية هذه ليست في مكان واحد أو عند الرجال فقط، بل نراها عند النساء أيضا. فقد كتب الداعية في تشاد أن كبار المخلصين يتواجدون في الجماعة هنا، وغالبية أبناء الجماعة هناك جدد. فهناك سيدة اسمها أم هاني كانت قد وعدت أنها ستتبرع ب70,000 فرنك في الوقف الجديد، ولم يتوفر لها المبلغ، فباعت جملا لها ب170,000 فرنك، ودفعت ما وعدت في الوقف الجديد، ولم تحتفظ بالمبلغ الباقي لنفسها، بل قد تبرعت به في شتى الصناديق. ثم نجد مثالا آخر في توغو، حيث يرعى الأحمدي المخلص السيد إبراهيم مواشي الناس، وما يكسبه من عمله يتبرع منه كثيرا حسب سعته، فقد وعد بمبلغ في الوقف الجديد ولم يستطع إنجازه، فذهب ليلا إلى نهر يحمل منه الرمل،
فعمل حمالا وملأ شاحنتين بالرمل، وتبرع بما كسب من هذا العمل في الوقف الجديد. فلماذا بذل هذا الجهد ثم لم يبق لنفسه شيئا؟ إنما لأنهم قد أدركوا كيفية نيل رضوان الله. فهذه التضحيات لا تصدر من الرجال والنساء أو من الكبار فقط، بل هذا هو حال المراهقين أيضا. فبيليز بلد في أمريكا الوسطى على آلاف الأميال من هنا، ولم يزرها خليفة الوقت قط، وأبناء الجماعة كلهم جدد. لكن اتجاه التفكير الأحمديين موحد، سواء كانوا يقيمون في أفريقيا أو أمريكا أو الجزر أو آسيا. وهذا هو الانقلاب الذي خلقه سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. ففي بيليز ولد عمره 14 عاما قد دفع ما وعد في صندوق التحريك الجديد، فذكرته هنا في الخطبة. فهنأه الناس كثيرا، وأهدى له أحد الأحمديين في كندا $200 على هذه التضحية. فلاحظوا تصرف الولد الذي عمره 14 عاما ويدخل سن المراهقة. وعند الأولاد هنا تنشأ الرغبة في شراء الألعاب فورا. لكنه قال: إني كنت بحاجة إلى $30 لاستخراج بطاقة الضمان الاجتماعي، وأخذها من هذا المبلغ وأتبرع $170 الباقية. والجدير بالذكر هنا أنه من عائلة فقيرة، وقيل له بإصرار أن يحتفظ بالمبلغ للإنفاق على حاجات شخصية، لكنه أصر على أن يتبرع بها. فهذا هو إيثار الدين على الدنيا. نسأل الله أن يبقى لديه هذا التفكير دوما، وأن يجنبه الله من هذه البيئة المادية. اسم هذا الولد دانيال. ثم في جامايكا شاب اسمه ياسين، وكان عاطلا منذ مدة، ويكسب شيئا ببيع السكاكر والشوكولاتة متجولا في الشوارع. وفي هذا الوضع أيضا كان عنده هم بالتضحية بالمال، إذ قد وعد بمبلغ في الوقف الجديد، ويكاد العام ينصرم وهو لا يملك شيئا. ثم ذات مساء جاء إلى الداعية في أواخر ديسمبر وقال: اليوم كسبت $400 جامايكي، وأدفع لك ربع هذا المبلغ، أي $100 في الوقف الجديد. ثم لاحظوا مثالا غير عادي لإخلاص أحمدي في بلد فقير، وجذبه رضوان الله وحبه. الناس يقولون إنهم أميون، لكنني أقول إنهم أغنياء القلوب، وإن لديهم إدراكا أكبر للدين من المثقفين. يقول الداعية المسؤول في غينيا كوناكري إنه ألقى خطبة في العشر الأواخر للسنة المالية للوقف الجديد حول موضوع أهمية الوقف الجديد وبركاته، وقد ذكر مقتبسات من خطبي أيضا حول هذا الموضوع.
ولفت انتباه الجماعة إلى التضحية بالمال. وعند نهاية الخطبة أخرج أحمدي فقير ومخلص جدا اسمه السيد موسى كل المبلغ الموجود في جيبه، وكان 218,500 غيني من جيبه، فتبرع بها في الوقف الجديد. فلما سأله السبب عن ذلك، إذ كان قد تبرع بمبلغ كبير في السنة الماضية أيضا، قال: قد انغرز في قلبي كالوتد قول خليفة المسيح أن في قلب واحد لا يجتمع حبان، فإما أن يحب الإنسان الله أو المال، ولهذا السبب أسعى جاهدا أن أظهر ذلك بعملي أيضا حيثما تتسنى لي الفرصة. ثم قال: لا أستطيع أن أرتقي إلى إيمان سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه حتى أنفق في سبيل الله كل أثاث البيت، لكنني أستطيع أن أتبرع بكل ما يتواجد في جيبي، وأرجو الدعاء أن يرزقني الله إيمان أبي بكر الصديق أيضا. والسبب الثاني أنني منذ أن بدأت التضحية بالمال قد أغناني الله بثروة الإيمان، حيث أزداد إيمانا وأجد في نفسي تغيرا غير عادي. فهذا هو التفكير والإدراك الذي قد لا يتواجد عند الكثير من المثقفين. ثم انظروا كيف يخلق الله الأسباب لازدياد الإيمان. فعن ذلك يقول أحمدي مخلص ميسور الحال في غينيا كوناكري، واسمه السيد الحسن، فهو رجل أعمال: وضعت مبلغ التبرع في ظرف ووضعته على طاولتي في المكتب. لم أستطع إرساله إلى مركز الجماعة وبسبب الشغل الكثير، وحين تذكرت فجأة سلمته لسائقي وأرسلته لإيصال مبلغ التبرعات إلى المركز. ثم سافرت لأمر ما إلى خارج البلاد، وأثناء سفري نشب الحريق في المكتب المجاور لمكتبي وصار رمادا. فتلقيت اتصالات كثيرة أنه قد نشب الحريق في مكتبي، فرجعت سريعا، لكنه خطر ببالي كيف يمكن أن يحدث ذلك، فأنا أضحي في سبيل الله. فانظروا كيف أكرمني الله وحفظ ثقتي به، فقد بقي مكتبي محفوظا تماما، مع أن المكتب الآخر كان ملاصقا لمكتبي. وكان في مكتبي مبلغ كبير أيضا للشركة، فقد احترق مكتبان مجاوران له، وبقي مكتبي محفوظا تماما. ثم خطر ببالي فورا أن من المؤكد أن ذلك ببركة التبرع، فهم يملكون العلم أيضا، فقد قال أنه قد ذهب وهلي إلى إلهام المسيح الموعود عليه السلام أيضا أن النار خادمة لك، بل هي خادمة خدامك. وعلى كل حال هكذا قد حمى الله خادما حقيرا لسيدنا المسيح الموعود عليه السلام. يقول أمير الجماعة في غامبيا: قال داعية محلي في فرع جماعة في إحدى المناطق عندنا ما مفاده: لما سمع السيد سمبوب المحترم خطبتكم في العام الماضي حول مشروع الوقف الجديد، حين أعلنتم السنة الجديدة للمشروع وسردتم بعض الأحداث أيضا، دفع 500 دلاسي في هذا الصندوق، فبارك الله تعالى في مزرعته حتى صار محصولها هذا العام ضعفين. كان هذا الأخ قد أراد أن يدفع هذا العام أيضا 500 دلاسي، وحين صار المحصول ضعفين دفع 1000 دلاسي.
وكان قد دفع الزكاة في العام الماضي 10 أكياس من حبوب الذرة. أما في العام الجاري فازداد محصوله الزراعي بقدر ملحوظ، فدفع 50 كيسا في الزكاة. كذلك دفع كيسين زكاة على الفستق الهندي أيضا. يقول داعيتنا إن المحصول الزراعي للإخوة الملتزمين بالتبرع كان أفضل من ذي قبل، حتى قال غير الأحمديين أيضا أنه لا بد أن هناك سرا في موضوع الأحمدية، بحيث نلاحظ أن الأحمديين الذين ينفقون في سبيل الله يزداد محصولهم الزراعي. وهذه الأمثلة ليست مقصورة على الأحمديين والمبايعين الجدد في بلاد أفريقية أو بعض البلاد الفقيرة فقط، بل تلاحظ أمثلة التضحيات في المؤمنين بالجماعة في بلاد غنية أيضا. يقول داعية الجماعة في ألمانيا: وجهت أنظار الإخوة في جماعة رويدرز هايم إلى الإضافة في التبرعات وسد النقص، فقالت زوجة رئيس الجماعة المحلي وهي سيدة ألمانية الأصل ومخلصة جدا: نريد أن تزداد تبرعات فرع جماعتنا فتعد ضمن قائمة فروع الجماعة التي تتبرع بقدر ملحوظ وبسخاء. فدفعت هذه السيدة الأحمدية الألمانية 19,000 يورو، وقالت: كنت قد وفرت هذا المبلغ لشراء السيارة، ولكني متحمسة جدا ليقدم اسم جماعتنا المحلية أيضا أمام خليفة الوقت، لذا أحببت أن أتبرع بهذا المبلغ وأنال رضا الله تعالى. ثم هناك طالب في ألمانيا وعد بدفع 500 يورو في صندوق الوقف الجديد، وقال له أبواه: كيف ستدفع هذا المبلغ؟ فقال: سأدفع بطريقة أو أخرى. ثم قال الطالب: لقد وجدت جوابا من الله تعالى على ذلك فورا، بحيث تلقيت مكالمة هاتفية من الجامعة قالوا فيها بأننا اخترنا 40 طالبا تعطى لهم منحة من الجامعة وأنتم منهم، فأرسل لنا رقم حسابك في البنك لنرسل لك مبلغ المنحة وقدرها 1000 يورو. فهكذا أعطاني الله ضعف ما دفعت. ثم هناك حادث مماثل وقع في بريطانيا. يقول الراوي أنه كان هناك بعض النقص في هدفنا للتبرع في صندوق الوقف الجديد، فدفع أخونا السيد بالنبيك مبلغا إضافيا لسد النقص. وقال هذا الأخ ما معناه: قبل دفعي بالمبلغ المذكور بيوم وصلتني رسالة من مكتب البلدية طلبوا فيها مني مبلغا كبيرا لفواتير مختلفة، وكنت أفكر في كيفية أداء المبلغ المطلوب حين وصلتني رسالة من مكتب الوقف الجديد، فدفعت المبلغ.
فتلقيت في اليوم التالي من مكتب البلدية نفسها رسالة اعتذروا فيها، وقالوا بأننا قد طلبنا منك المبلغ خطأ، وقد تبين لنا بعد الفحص والتدقيق أنك لست مدينا لنا، بل علينا أن ندفع لك. ثم دفعوا لي 10 أضعاف مما دفعت في صندوق الوقف الجديد. أقول هكذا يعيد الله تعالى أحيانا المبالغ إلى المتبرعين لتقوية إيمانهم. ثم هناك مثال من الهند حيث أكرم الله تعالى المتبرع فورا. يقول محصل تبرعات الوقف الجديد من جماعة يادغير: عند قرب نهاية السنة المالية لصندوق الوقف الجديد ذهبت إلى فرع الجماعة المذكورة، ووجهت أنظار الإخوة إلى هذا التبرع، وذهبت إلى أحد أعضاء مجلس خدام الأحمدية المحلية وذكرته ليدفع التبرع، فقال: ليس في جيبي إلا 1500 روبية، وأحتفظ بها لأدفعها لأحد لسد حاجته الملحة. أما الآن فقد طلبت التبرع في صندوق الوقف الجديد، فأفكر ماذا علي فعله. فلو دفعت التبرع لما استطعت أن أدفع للشخص المذكور آنفا، ولن أستطيع أن أدبر له المبلغ المطلوب سريعا. يقول الراوي بأن هذا الأخ قرر بدفع المبلغ الذي كان عنده في التبرع، ففعل وانصرف. ثم ذهبت أنا مع سكرتير الوقف الجديد إلى محله لزيارته، فأخرج هذا الأخ من جيبه مبلغا كبيرا لدرجة صارت كومة، ثم قال: عندما وصلت إلى بيتي بعد دفع التبرع جاءتني النقود من حيث لم أحتسب، وصار عندي 10,000 أرسلت من لي عليهم دين، وهكذا بارك الله في أموالي. ثم هناك بعض الإخوة الأغنياء في نظر الدنيا، مع أنهم ليسوا أغنياء إلى حد كبير، ولكنهم أسخياء لدفع التبرع للجماعة. فهناك أخ من جماعة كيلوراي دفع 1,000,000 روبية، علما أن زوجته كانت مسيحية وأسلمت وانضمت إلى الجماعة الإسلامية الأحمدية، وهي مخلصة جدا وملتزمة بالصلاة والأدعية، ومشتركة في نظام الجماعة مثل زوجها. يقول الراوي: وصلنا إلى بيتهما، وقطعت زوجة شيكا قدره 250,000 روبية وسلمته إلى المحصل، فقال لها: لقد دفع زوجك 1,000,000 روبية سلفا. فقالت: النعم التي أعطانا الله تعالى إنما أعطيناها ببركة التبرعات، وأنا أود أن أستمر في دفع التبرع على هذا النحو. فببركة التبرع بوركت تجارتنا، لذا لن نتخلف عن دفع التبرعات أبدا. يقول داعية الجماعة في مالي: لقد أذعنا برامج على محطتنا الإذاعية في مدينة كاي حول التضحية المالية وأهمية مشروع الوقف الجديد وأهدافه، ثم قمنا بزيارة مختلف فروع الجماعة، فقدم الإخوة التضحيات بقدر استطاعتهم. وقال أحد المبايعين الجدد: عندما سمعت عن الوقف الجديد لم تكن عندي أي نقود لأقدمها في سبيل الله، ولكن عزمت أن أقدم شيئا للجماعة في كل الأحوال، ولن أتأخر عن الآخرين. فذهبت إلى الفلاة وجمعت الأخشاب الجافة وصنعت منها الفحم وجئت به إلى قريتي. وعندما جاء وفد الجماعة إلى قريتنا للزيارة قدمت لهم أكياس الفحم تبرعا، أي قدر ما كان يستطيع هذا الرجل الفقير تقديمه، وكان ثمنها 50,000 فرنك. وسررت جدا على أنني استطعت أن أقدم شيئا في التضحية المالية.
يقول أحد الإخوة من بولندا أن داعية الجماعة لفت الأنظار عند نهاية السنة إلى التبرع في صندوق الوقف الجديد، وكان عندي حين ذاك حوالي 100 زلوتي العملة البولندية، وكان ذلك اليوم يوم الجلسة في قاديان، وكنت أود أن أسمع خطابكم أيضا، وعقد الموبايل عندي موشك على الانتهاء، فكنت قلقا بشأن سماع الخطاب، بينما كنت أود من الأعماق أن أسمعه في كل الأحوال. فاشتريت عقدا ب20 زلوتي ودفعت 28 زلوتي تبرعا عن كل من زوجتي وابني، وقررنا ألا نشتري شيئا في أيام الشهر المتبقية ونكتفي بما في البيت سلفا. ولكن كانت في قلبي رغبة عارمة أنه لو كان عندنا مال لتبرعنا بأكثر مما فعلت. فدعونا الله تعالى، وكان من فضل الله تعالى أنني كنت عائدا من العمل بتاريخ 28 من الشهر، فعاد لي أحد أصدقائي 12 زلوتي، وكان ذلك دينا عليه من قبلي، وقال متعذرا أنه كان قد نسي إعادتها. وبعد عودتي إلى البيت فحصت في حسابي البنكي ووجدت فيه 1290 زلوتي من طرق مختلفة، ولم أعرف عنها شيئا، إلا أن المصنع الذي كنت أعمل فيه منذ 3 سنين لم يدفع لي مبلغا إضافيا من قبل قط، ولكن جاءني هذا المبلغ هذه المرة ببركة تبرع الوقف الجديد، وهكذا حصلت على قرابة 1300 زلوتي، ثم تبرعت ب3000 زلوتي إضافية. ثم يقول: لقد من الله تعالى علينا بفضله الآخر، وهو أن راتب ابني في عمله كان يزداد مرة في السنة، وفي شهر أكتوبر أو نوفمبر، وكان قد ازداد في أكتوبر من هذا العام، ولكنه زاد مرة أخرى في 31 من ديسمبر، مما زادنا أيضا إيمانا. هناك فرع الجماعة في مقاطعة شيانغا في تنزانيا، حيث ينضم المبايعون الجدد إلى النظام المالي للجماعة رويدا. يقول معلم الجماعة هناك: بايع في السنة الماضية السيد رمضان، وسجل وعدا لتبرع التحريك الجديد والوقف الجديد، ودفع قبل نهاية العام ضعف الوعد. وفي مناسبة أخرى سجل من قبل أسرته قطعة أرض باسم الجماعة، ولما كان هذا الأمر محيرا لأهل قريته التي هو يسكنها، لذلك قال له البعض مازحا بأنه سيفني ماله في القريب العاجل في سبيل الدين. أما هو فقد أخبر معلم الجماعة أنه لم يفهم أهمية التضحية المالية ومفهومها إلا بعد دخوله في الجماعة، وقال بأنه منذ أن بدأ يضحي بأمواله في سبيل الله حلت البركة في أعماله، فقال: دع الناس يقولون ما يحلو لهم، غير أن الحقيقة هي أنني أوفقت خلال هذه السنة من شراء مزيد من الأراضي وبناء بيتين أيضا، وكل ذلك ببركة التضحية المالية في سبيل الله وتسجيل قطعة أرض باسم الجماعة. ثم حدثت في سيراليون واقعة تلقي الضوء على كيفية تخطي المبايعين الجدد منازل الرقي في الإيمان والإخلاص. هناك مقاطعة تسمى بورت لو. يقول السيد جبريل داعية الجماعة هناك: لقد أقيم هناك فرع جديد للمبايعين الجدد، وتم توجيههم بخصوص تبرع الوقف الجديد، فجاءتني عجوز عمياء يقودها أحد الأطفال وقالت: لم أسجل أي وعد لأداء التبرع، إلا أنني أتيت ب2000 ليون كتبرع للوقف الجديد. فقال لها المعلم: لماذا أتعبت نفسك، إذ كان بإمكانك دعوتي والمجيء إليك؟ ولكن اسمعوا رد هذه العجوز التي هي أمية في الظاهر، تقول: ما جئت إلا بمبلغ زهيد، ثم إذا قدمته لك طالبة منك أن تأتي وتقبضه مني في بيتي، فكأنني أضعت ثوابي.
إنما أردت من مجيئي إليك لأكسب الثواب كله. يقول داعية الجماعة في إقليم سان بيدرو في ساحل العاج: لقد اتصل بي أحد أفراد الجماعة السيد كوليبالي في رمضان وسألني بخصوص تبرع الوقف الجديد، وما إذا كان أداء تبرعه في رمضان والزيادة فيه ضروري أم لا. فقلت له بأن أسوة النبي صلى الله عليه وسلم وأسوة المسيح الموعود عليه السلام تكشف لنا أنهما كانا يكثران من الإنفاق في سبيل الله في رمضان. ثم أخبرته عن أهمية هذا الأمر، كما شرحت له عن تبرع الوقف الجديد والتحريك الجديد أنه يستخدم في مهمات لنشر الإسلام. وقلت له بأنه ليس فرضا أداء تبرعه في رمضان، إلا أنه على المرء أن يساهم في الصناديق المالية وفق ساعته خلال شهر رمضان. كان هذا الأخ يتبرع مسبقا ب20,000 فرنك شهريا، إلا أنه بعد هذا الحديث وعد أنه سيدفع إلى جانب التبرعات الإلزامية 30,000 فرنك إضافيا، ليس في رمضان فحسب، بل في كل شهر في صندوق التحريك الجديد والوقف الجديد. ووعد أيضا أنه بإذن الله سيسعى ليزيد من هذا المبلغ الإضافي للوقف الجديد حتى نهاية هذه السنة. يقول الداعية بأن هذا الأخ منذ شهر رمضان وإلى الآن يدفع بفضله تعالى تبرعاته الإلزامية بكل حرص في بداية كل شهر. أما بالنسبة إلى نفقاتنا من أجل نشر الإسلام، فأخبركم ضمنيا بأن الله تعالى وفق الجماعة في السنة الماضية لبناء 187 مسجدا جديدا، كما أن 105 مسجدا لا تزال قيد البناء في إفريقيا. إضافة إلى ذلك تم بناء 144 مركزا للجماعة ومعظمها في إفريقيا، و45 مركزا فيها قيد البناء أيضا. وحيثما لا نتمكن من إنشاء مركز لنا نستأجر بنايات له، فقد تم استئجار 731 بناء كمراكز الجماعة وبيوت للدعاء. وفي البلاد الآسيوية تم استئجار 632 بناء كمركز لنا. وأنوه هنا أن معظم تبرع الوقف الجديد ينفق عموما في البلاد الأفريقية. لقد تكلمت عن بناء المساجد، واعلموا أن هذا الأمر لا يتم بسهولة، بل كثيرا ما نضطر لمواجهة المعارضين في كل مكان. ولكن بما أن الجماعة تقوم بهذا العمل لوجه الله تعالى الذي وعد لرقي الجماعة، لأجل ذلك فإن نصر الله تعالى يحالفنا دائما. أذكر بهذه المناسبة واقعة حدثت في كونغو كنساشا. يقول داعيتنا هناك: لقد أقيم فرع الجماعة في إقليم بندو منذ 2 تقريبا، والعمل على بناء المسجد هناك على قدم وساق. لم يدخر المسلمون من أهل السنة هناك في إيذاء المسلمين الأحمديين، فرفعوا شكاويهم في الدوائر الرسمية. فلما أخفقت محاولاتهم كلها بدأوا يطلقون تهديدات القتل. على أي حال لم يفلح المعارضون في مرامهم، وعلى جانب آخر استمر العمل على بناء المسجد. أخبرنا أحد الإخوة الأحمديين الذي يشرف على أعمال البناء أنه أثناء بناء المسجد جاء بروفيسور مسيحي في إحدى الجامعات المحلية، وأخذ يساعد في أعمال بناء المسجد، وراح يسحب عربة يد مع الأحمديين الذين كانوا يجلبون فيها الرمال من أماكن بعيدة. فمن ناحية ينشغل المعارضون في أعمالهم، ومن ناحية ثانية يتم الله تعالى أعمالنا من خلال غير الأحمديين أيضا، بحيث يأتي إلينا سعداء الفطرة. ثم هناك واقعة أخرى من حارة بواداسينغ لمدينة دولا في كاميرون، التي معظم سكانها مسلمون.
لقد أقيم فرع الجماعة هناك منذ 2 تقريبا، فلما بدأت أعمال بناء المسجد هناك وصلت إلى الجماعة أوامر من حاكم المنطقة بمنعها، فأوقفت الجماعة أعمالها. وبعد التحري علمنا أن منظمة المسلمين غير الأحمديين قامت بإرسال رسائل إلى الحاكم والمسؤولين الآخرين فحواها أن الجماعة الإسلامية الأحمدية جماعة إرهابية ولا علاقة لها بالإسلام، لذلك يجب أن تمنع من إنشاء المسجد. هذه هي الدعاية التي تقوم بها بعض البلاد الإسلامية، وعندما يسافر بعض المشايخ منها إلى بعض البلاد الإفريقية فإنهم أيضا يقومون بالدعاية نفسها. على أي حال، لقد كتب أفراد الجماعة أيضا رسائل وقاموا بالتواصل مع الجهات وانشغلوا بالدعاء. يقول مسؤول الجماعة بأن الحاكم اتصل بهم بعد شهر ودعاهم إلى مكتبه، ودعا رؤساء المنظمات الإسلامية الأخرى وإمتهم ووجهاءهم، وبدأ يقرأ عليهم تقريرا، وقال بأننا طلبنا إيقاف أعمال بناء المسجد بناء على شكوى رفعت من قبل المسلمين، إلا أننا طلبنا تقارير من مختلف مناطق كاميرون، وبحسبها عرفنا أن الجماعة الإسلامية الأحمدية جماعة عالمية تعمل في أكثر من 200 دولة في العالم، وهي تعمل في كاميرون منذ أكثر من 15 عاما، وسبق أن بنت في كاميرون مساجد في أماكن عدة. وهكذا ذكر الحاكم أن الجماعة تقوم بخدمات دينية شتى، ثم ذكر الخدمات الإنسانية التي تقدمها الجماعة، فقال بأن الجماعة قامت بحفر آبار المياه الجوفية في كثير من المناطق، وأقامت مضخات المياه، وتقوم برعاية الأيتام وتساعد الطلبة في مجالات علمية، وإنها جماعة تتكلم ضد المنظمات الإرهابية دوما. ثم قال بأن الجماعة تدعو إلى السلام والتسامح الديني، وتقول بأنه لا يجوز الجهاد بالسيف في الوقت الراهن، وإنما الجهاد المطلوب هو الجهاد بالقلم. لقد قرأ الحاكم على هؤلاء الزعماء كل هذه الأمور، ثم قال بأن قادة المسلمين والسلاطين وغيرهم يحضرون في جلسات الأحمديين. لأجل ذلك لا أرى سببا لمنعهم من بناء المسجد، فبإمكانهم إنشاء المسجد في منطقتنا أيضا. فلما أنهى تقريره وقف القادة المسلمون الموجودون هناك وقالوا عن الجماعة إنهم كفار ونعتبرهم كفارا، ولا نقبل بهذا التقرير الذي أعددته دون استشارتنا. فقال لهم المدير غاضبا: إني أعلم بعملي، اذهبوا لشأنهم. فسكتوا. فقال المدير للأحمديين: ابنوا أنتم مسجدكم. إن التأثير الطيب الذي تتركه خدمات الجماعة الإسلامية الأحمدية على المجتمع يجبر كل عاقل على الثناء على الجماعة. إذا تم العمل لابتغاء وجه الله تعالى، فإن الله تعالى يرسل فوجا من المناصرين ويزيل عراقيل المعارضين. أذكر لكم الآن قصة تبين كيف أن الله تعالى يزيدنا فضلا على فضل. هناك تقرير جاءنا من المنطقة الغربية العالية في غانا ورد فيه: حصلنا بعد التبليغ على أكثر من 60 بيعة في قرية، وكان لنا فيها مسجد صغير طيني. وبعد رؤية نجاحات الجماعة شيد المسلمون غير الأحمديين مسجدا جميلا فخما، وسعوا بواسطته استمالة المبايعين الجدد، بل قد انضم إليهم بعض المبايعين، فبنت جماعتنا هنالك مسجدا كبيرا جميلا، وبدأ الكثير من غير الأحمديين حضوره بالإضافة إلى أبناء جماعتنا طبعا، وصار مسجدنا عامرا وممتلئا بالمصلين، بينما ظل مسجدهم خاليا من المصلين أو حضره مصلون قليلون جدا. وتقام في مسجدنا كل يوم ندوات من أجل توعية وتربية المبايعين الجدد، وتزدهر جماعتنا هنالك باستمرار بفضل الله تعالى.
وكما هو المعتاد، فأذكر الآن تقريرا مختصرا عن السنة المنصرمة سنة 2021 لصندوق الوقف الجديد، حيث قد بدأت سنته الجديدة من يناير 2022. فتقرير السنة الماضية التي كانت السنة 64 لهذا الصندوق كالآتي: التضحية المالية التي قدمتها الجماعة بفضل الله تعالى في صندوق الوقف الجديد في السنة المنصرمة بلغت 11.2 مليون جنيه استرليني، وهذا المبلغ يزيد على التضحية المالية التي تمت في السنة السابقة في هذا الصندوق ب742 ألف جنيه استرليني، وهو فضل كبير من الله بالنظر إلى الوضع الاقتصادي المتدهور في العالم. في هذه السنة أيضا تحتل جماعتنا ببريطانيا المركز الأول فيما يتعلق بالدفع الإجمالي، وحيث إن العملة الباكستانية قد تدهورت، لذلك قد تأخرت جماعتنا بباكستان في هذه القائمة. ومع ذلك فقد قدم الإخوة هنالك تضحية كبيرة بالنظر إلى ساعتهم المالية. على كل حال، تحتل جماعتنا ببريطانيا المركز الأول، وتليها ألمانيا. بفضل الله تعالى قد قدمت جماعتنا ببريطانيا تضحية كبيرة، حيث إن الفارق بينها وبين جماعتنا بألمانيا كبير جدا، وتليها كندا، ثم الهند، إندونيسيا، جماعة من الشرق الأوسط، غانا وبلجيكا. أما من حيث الدفع الفردي فتحتل جماعتنا بالولايات المتحدة الأمريكية المركز الأول، وتليها سويسرا، ثم بريطانيا. أما جماعاتنا الأفريقية فتحتل من بينها غانا المركز الأول من حيث الدفع الإجمالي، وتليها موريس، نيجيريا، بوركينا فاسو، تنزانيا، سيراليون، ليبيريا، غامبيا، أوغندا، وتحتل بنين المركز الأخير أي العاشر. أما عدد المشتركين في هذا الصندوق في هذه السنة فقد بلغ بفضل الله تعالى 1,445,000 فرد. أما أول 10 فروع الجماعة في بريطانيا من حيث الدفع الإجمالي فتحتل إسلام آباد المركز الأول، ثم فارنهام، فوستر بارك، شيم ساوث، أولدرشوت، برمنغهام ساوث، والسال، جيلينغهام، جيلفورد ويول. أما أول 5 مناطق في بريطانيا من حيث الدفع الإجمالي فتحتل منطقة بيت الفتوح المركز الأول، ثم إسلام آباد، مسجد الفضل، وبيت الإحسان، وميدلاند. أما من حيث الدفع الإجمالي من قبل الأطفال فأول 10 فروع الجماعة في بريطانيا هي إسلام آباد، أولدرشوت، فارنهام، روهامبتون، جيلفورد، يول، ميتشام بارك، بيت الفتوح، وولسول، وبرمنغهام ويست. وأول 5 إمارات في ألمانيا من حيث الدفع الإجمالي هي هامبورغ، ثم فرانكفورت، غراسغاو، فيسبايدن، وديتسنباغ. وأول 10 فروع الجماعة في ألمانيا أيضا من حيث الدفع الإجمالي هي رويدرمارك، ثم رودغاو، نويس، رودرزهايم، مهدي آباد، فريدبورغ، هاناو، فلورسهايم، فراغنثال، كوبلنز، ونيدا. أما في قسم الأطفال بألمانيا فأول 5 مناطق هي هامبورغ، ثم ساوث ويست هيسن، ساوث ويست تاونسن، هيسن ميتي، راينلاند فالز. أما في كندا فأول 5 إمارات فيها من حيث الدفع الإجمالي هي فان، كالغري، بيسوليج، وينكوفر، وبريمتون ويست. أما أول 10 فروع الجماعة في كندا فهي حديقة أحمد، ثم ميلتون ويست، برادفورد، ديرام، ميلتون إيست، ريجينا، أوتاوا ويست، وينيبيغ، هامilton ماونتن، إبتس فولد. أما في قسم الأطفال في كندا
فأبرز 5 إمارات هي وان، ثم بيسوليج، كالغري، تورنتو ويست، برامبتون ويست. أما في قسم الأطفال في كندا فأبرز 5 فروع الجماعة هي حديقة أحمد، ثم برادفورد، ديرام، لندن، ميلتون ويست. أما في الولايات المتحدة الأمريكية فأول 10 فروع الجماعة من حيث الدفع الإجمالي هي ماريلاند، لوس أنجليز، ديترويت، سيليكون فالي، بوسطن، أوستن، فينيكس، سيراكوس، لوس فيغاس و فيشبورغ. أما في قسم الأطفال في الولايات المتحدة فأبرز 10 فروع الجماعة هي ماريلاند، ثم لوس أنجليز، سياتل، أورلاندو، أوستن، سيليكون فالي، فينيكس، فيشبورغ، لوس فيغاس وراين. أما في باكستان فأول 3 فروع الجماعة هي لاهور، ثم ربوة وكراتشي. أما على صعيد المحافظات في باكستان فتحتل إسلام آباد المركز الأول، ثم فيصل آباد وغجرات، غجرانوالا، سرجودا، ملتان، أمركوت، حيدر آباد، ميرپور خاص، دير غازي خان. وأول 10 فروع الجماعة في باكستان من حيث الدفع الإجمالي هي إسلام آباد، المدينة، ثم ديفيس، لاهور، تاونشيب لاهور، كليفتن كراشي، دار الذكر لاهور، مودل تاون لاهور، غلشن آباد كراشي، ثمن آباد لاهور، عزيز آباد كراشي، علامة إقبال تاون لاهور. أما قسم الأطفال بباكستان فأبرز 3 الفروع الكبيرة للجماعة هي لاهور، ثم كراتشي، ثم ربوة. أما في قسم الأطفال بباكستان على صعيد المحافظات فتحتل محافظة سيالكوت المركز الأول، ثم راولبندي، سرجودا، فيصل آباد، غجرات، حيدرآباد، ميرپور خاص، عمركوت وناروال. أما فروع الجماعة التي بذلت جهودا غير عادية بهذا الشأن فهي درغود، كراشي، نوربورا، لاهور، غجرانوالا، بيت الفضل، فيصل آباد، بشاور، ديلي، غيت لاهور، كوتلي آزاد كشمير، ونانكانا صاحب. أما في الهند فأول 10 ولايات هي كيرالا، جامو وكشمير، تامل نادو، تلنغانا، كرناتكا، أريسا، بنجاب، ويست بنغال، دلي ومهاراشترا. أما أبرز 10 فروع الجماعة بالهند من حيث الدفع الإجمالي فهي حيدرآباد، ثم قاديان، كيرولاي، باث، بريام، كويمباتور، بنغالور، كولكوتا، كاليكت، رشي نغر ومليا بليام. أما في أستراليا فأبرز 10 فروع الجماعة هي ملبورن، لونغوارن، كاسل هول، مارسدن بارك، إديليد ساوث، ميلبورن بيرك، بيرث، بيرزث، إديليد ويست ولوغن إيست. أما في أستراليا أيضا فأول 10 فروع الجماعة هي ملبورن، لونغوارن، كاسل هيل، مارسدن بارك، إديليد ساوث، ملبورن بيرك، بيرث، بيرنث، إديليد ويست، بلاك تاون وكانبرا. أما في قسم الأطفال بأستراليا فأول 10 فروع الجماعة هي ملبورن، لونغوارن، إديليد ساوث، ملبورن بارك، لوغن إيست، بيرث، كاسل هيل، ميلبورن إيست، ماونث درويس، بنرث. هذه هي القوائم المختلفة من حيث المراكز المحتلة. بارك الله في أموال ونفوس كل أولئك الذين قدموا التضحيات بركات لا نهاية لها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله